رجالك معلق لك طول بالك عم شوكه طول بالك شلون يعني ما فهمت ابي ايه يا ابو شو يعني لك شلون ابي رضي يتجوز حرمتك اللي طلقتها شلون ما في حل ما في حل يعني هو يوم ترجع لي فوزيه الله بيعين الله روي ابو شوكه الله يوفقها هي كم يوم بيمطوا لك يوم واحد شو كم يوم خلصني تضرب انت وهالبلوه